شباب، هذا فوري يا عبوري وبجنة، اذا ما طلع رقم 7 دينيك عبوري وطفي يا غالي. العمى شقد شفت وسخ مثل شعبنا ما شفت. انه بجنة ولا سوى خير، سوى خير، يريد يربحكم تاهو وكل النهار السوريين واخوتنا السوريين واخوتنا السوريين، هيك يسوون بيو بعبوري؟ مو عيب عليكم؟ يعني لا ابوك ربحك تاهو ولا حبابتك ربحتك تاهو، تا قاعد تسب وتسب عبوري. عليش يا ول؟ عليش عليش؟ هذا سوي خير شرط لي. يعني ظليت اسمع معلم سوي خير سوي خير وقت يجيك شر. جنة جزاه الله خير وبارك الله به، يعني اللي سواه والله ما انسان سواه، اللي سواه اللي جاء يسويه بالعراق وبغير العراق ما انسان سواه ولا يقدر يسوي الصراحة. جزاه الله خير وبارك الله به، والله يكثر من امثاله الطيبة. حبيبنا ابو جنة، ربطنا مشان التوه تعرف.